طايح يا قلب الليلة طايح، طايح يا قلب الليلة طايح. ونيت اريد وجوه الحنان، والنية تريد وجوه الحنان. فارغ البيت يريد وليان، فارغ البيت يريد وليان. يا قلب عيش شلون ما كان، يا قلب عيش شلون ما كان، ما كان. طايح يا قلب الليلة طايح، طايح يا قلب الليلة طايح. هذا الدهر وهاي المصيبة، هذا الدهر هاي المصيبة، المصيبة بالدار وتسمى الغريب، والله بالدار، والله وتسمى الغريبة. هذا الدهر هاي المصيبة بالدار وتسمى الغريبة. الرباني هسه منين اجيبه؟ ابوي حسين هسه منين اجيبه، منين اجيبه؟ قلب اليوين فارق حبيبه، قلب اليوين فارق حبيبه. تقول المعلولة روح مدار يا رايد، يا حاد ضعن ابو السجاد وهني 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 انا ام الاربعة الما فتر. يما يا يما انا وني اوف يما وني. تقول بقت بس العليلة تنوح، وانا اصبرها وين وانا خفية، اصبرها وين وانا خفية. اضعون اهلي مشت عني وعديت بكيت ورددت لاهلي، وعديت حسبت ايام فرقاهم، انا وعديت صار شهور ما نجدوا علي، ما حد اجاني يا يمه، ولا اجاني طارش ولا عمي ولا ابوي ولا اخوي، الى ان وصل الخبر رجع ضعن الحسين من بعد فترة. الله، اجا ابوي الحسين، هاي العليلة عدلت البيت وفرشته، وتدري سوتها؟ وقفت ورا الباب، شو مسويه؟ لازمه طاسه ماي تقول لابوي الحسين. ابوي الحسين يجي عطشان يشرب مية، وهي لا تعلم ان ابيها مذبوح بكربلاء سحقته حوافر الخيول. بعد شو مسويه؟ لازم دشداشه لاخيتها رقيه، تقول تبدل هديماتها، وهي لا تعلم ان اختها رقيه ماتت على راس ابيها. بعد لازم اقماط لاخيها عبد الله الرضيع، وهي لا تعلم ان اخيها الرضيع مذبوح بزمن من الوريد الى الوريد. الله اكبر. هنا الباب اندقت، فتحت الباب تقول له يا ابوي ايش عطلك للساعة ما جيت؟ لك دمعة، لك حالة نياحة هاي الليلة، أنا ما جيت من مثل اليوم وأنا فارج البيت. شو مسوية يا ابويا؟ انا لبست هدوم بويا حلوة وحين حطيت ونوبة. افتحي الباب ونوب سديت. يا لوعتي يا وحشة البيت. تباوع على الوجوه، وين ابوي؟ ماكو الحسين. وين اخيتي رقية؟ ماكو. وين اخي عبد الله الرضيع؟ ماكو. دخلت زينب، لكن شلون دخلت؟ الله اكبر يا هالمصيبة. ها عمه وين ابوي الحسين؟ شو تجاوبها؟ عظم الله لك الاجر بأبيك الحسين. تقل هبت بقلب باق انقطع هالبات، ترد لي ويرد قلبي يدق يا ابوي. انا هالبات والله هالبت يا ابويا خلاف عينك صار هالبيت خرابه وموحش ومظلم علي يا ابويا. انا موج الدمع بعيوني ترادم ونزل ظل ينعل مصاوي. ترى آدم دمع عيني على فراقك يا أبا عبد الله، ترى دم أنا طفل اشتظل يا روح بي يا أبويا.